هنا السؤال ده برضو بيسأل على البلورال افيوجن، وبيقول لو لقينا فيه فات كتير وكوليسترول كتير افكر في ايه؟ يوم ما يقول لي افيوجن فيه فات كتير وكوليسترول كتير افكر في الكايلس بلورال افيوجن اللي هو ليمفاتيكس. الليمفاتيك، الليمف بيبقى مليان فات وكوليسترول عالي جدا، وده بيحصل لما يحصل لي اوبستراكشن في الايه، في الثوراسيك داكت. يعني لو جاب لي كونديشن فيها element of obstruction of thoracic duct وجاب لي اختار نوع الافيوجن، اختار ايه اللي فيه فات كتير وكوليسترول اللي هو الكايلس بلورال افيوجن. ويا ريت تبصوا على الاسئله كلها في الاخر وتقارنوها عشان هو ده الواحد يقدر ايه يتخيلها. وعلى الشكل برضو بنرجع للشكل التقليدي ده، الكايلس ايه افيوجن الابيض ده، وهنا الاحمر الريدش الهيموراجيك، وهنا المصفر شويه فيه شفاف قوي اللي هو ترانسوديت ومعكر سنه في، يعني لو ده اللي هو الاكسوديت نتيجه انفلاماتوري كونديشن حاصله وبيبقى خلايا كتيره، انما ده الخلايا فيه قليله والسبيسيفيك جرافيتي البروتين قليله. ده كان العكس، بروتين كتير وسبيسيفيك جرافيتي عاليه والخلايا كتير. والخلايا هنا ليمفوسايتس غالبا، لو كانت باس وصديديه بتدي الامبايما اللي هو بيور باس بقى ايه نازل، وساعتها الجلوكوز بيبقى قليل قوي لانها في الخلايا الصديديه دي بتستهلك الجلوكوز، يقوم الجلوكوز ليفل في البلورال افيوجن يقل. ودي اللي مليانه فات وكوليسترول ولونه ابيض، ده الليمفاتيك اللي هو جاي من ثوراسيك داكت اوبستراكشن، وده جاي من تروما او تيومر او يعني مالجنسي او اللي حاصل بالمونري امبوليزم تمشي مع ده اللي هي هيموراجيك افيوجن مليان ايه ار بي سيز. كل دي حاجات لازم تبقى محفوظه في الدماغ عشان الواحد يخلص الاسئله ايه على طول بسرعه يعني. الى اللقاء مع السؤال القادم.